ازيكم يا شباب، ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنشوف ازاي اللي احنا نعمل مع بعض حاجه زي كده. احنا المفروض بنتكلم على لارافيل ريفيرب اللي هي بتتكلم على ويب سوكيت او ريل تايم كوميونيكيشن. تمام. ودلوقتي احنا بكل بساطه عاوزين اول ما نبعت بوست ريكوست عن طريق الاي بي اي يسمى على طول فين؟ يسمى على طول في الفرونت اند، ايا كان بقى الفرونت اند، اذا كان هو بليد او اذا كان فيو او اذا كان رياكت او حتى فلاتر. كلهم هيستخدموا نفس الشيء ولكن بمكاتب مختلفة. فاحنا مثلا اول حاجة هنجربها دلوقتي على بليد، بعد كده نبدأ ان احنا ناخدها في ليفل تاني عن طريق الرياكت. تمام. انا بس نعمل كده ريفرش، واول حاجة هنبعت بوست ريكوست للمسجز. هنا هنقول له مثلا API test بالشكل ده مثلا، وعملنا send. من غير ما اعمل اي ريفرش هتلاقي على طول هنا ظهر اليوزر، وظهر ان انت هنا عندك API test، وكمان الساعة اللي هو اتبعت فيها الحاجة زي كده. تمام، يلا بينا نبدأ. انا هنا هبدأ معاكم من الصفر خالص، من اول ما احنا نكريت لارافيل بروجكت لغاية ما نخلص عند الحتة اللي احنا وقفنا عندها. تمام. فاول حاجة هنا مثلا هفتح السي ام دي في المكان اللي انا هكتب فيه البروجكت بتاعي. بعد كده هنا هقول له ايه؟ انا عاوز اقول له لارافيل نيو. بعد كده مثلا ويب سوكيت اي بي اي. بعد كده هنا هقول له none، انا مش عاوز يكون في اي ستارتر كيت. هستنى شوية لغاية ما هو يخلص الانستوليشن بتاعه. هنا دلوقتي هكون مختار ال SQLite، يعني عشان سهلة مش عشان حاجة معينة يعني. انت ممكن تختار اي حاجة تانية. هنا بيقول لي انت عاوز تعمل npm install و npm run build. هقول له لا هنا، عشان لسه هبدأ اعمل حاجات تانية في ال npm packages، فعشان كده محتاج ان انا ما اعملش build على طول. هقول له هنا cd web socket api. بعد كده هقول له كود عشان يفتح لي فيجوال ستوديو كود او اي اديتور انت تحبه. بعد كده انا هقفل بقى التيرمينال دي كده خالص، وافتح هنا فيجوال ستوديو كود، كبره كده. بعد كده هنا هبدأ ان انا اعمل كذا حاجة في الاول خالص. اول حاجة هكون عاوزها ان انا اقول له php artisan install api. هنا بيقول لي انت عايز تعمل مايجريشن، هقول له اوكي اعمل مايجريشن يا عم. بعد كده هاخد laravel sanctum has api tokens، هاخدها كده واروح بيها على الاب الموديل يوزر. بعد كده هنا هقول له عاوز اعمل يوز ل sanctum API has API tokens. بعد كده هاخد has API tokens دي كده كوبي، واروح هنا في اليوز جنب use notifiable، هبدأ ان انا اعمله paste عشان من الاخر اخلي اليوزر له API token اقدر ان انا اخدها. بعد كده احنا كده خلصنا الحتة بتاعت ال API. تعالى بقى نروح على الحتة الخاصة بالبرودكاستنج. فهنبدأ ان احنا نقول له هنا ايه PHP artisan install، بس هنا install ايه broadcasting بالشكل ده. هيقول لنا انت عاوز تختار انه درايفر، اما لارافيل ريفيرب او بوشر او ابلاي. طبعا احنا عاوزين ريفيرب عشان هي هتكون من غير اي بي اي كي او وكمان هتكون سيلف هوستد، فبالتالي هتكون مجانية بالنسبة لك. هختار ريفيرب، هقول له يس. وفي الاخر بعد ما هو حمل حبة حاجات بيقول لي هنا would you like to install and build node dependencies. ساعتها انا هقول له يس، لان هو فعلا انا مش هبقى محتاج حاجة تانية بعد اللي هو هيحطها لي في ال npm modules او حتى الجافا سكريبت، ان هو كده كده عمل لي كل الفايلات اللي انا محتاجها. وهنا انت هتروح تشوف مثلا على الريسورسز الجي اس. بالنسبة مثلا للايكو هتلاقي فيها اللي هو جاب لك لارافيل ايكو وبوشر وحطهم لك كده في كونستراكتور خاص بالايكو. تمام. فمعنى كده ان هو عمل لك الانفايرمنت اللي انت عاوزها، فانت مش محتاج ان انت تعدل اي حاجه هنا. وما تقلقش ان هو شغال بمكتبه بوشر جي اس، هو مش هيشتغل بيه بوشر ذات نفسها، هو بس بيستخدم الانجن بتاعها عشان يبدأ اللي هو يشتغل كويب سوكيت عندك، لان هو حمل خلاص كل النود موديولز اللي هو محتاجها. دلوقتي بقى وقت اللي احنا ايه، ان احنا نعمل حبة configuration. اول configuration هنحتاجها واللي احنا هنروح نتأكد كده من ان احنا عندنا حاجتين، اللي هو عندنا reverb.php، وده عرفنا كده ان احنا عندنا initial configuration موجودة جوه
ال env باسم reverb server host و reverb server port والكلام ده كله. وتاني حاجة عندنا ال broadcasting.php. طيب وهنا في ال reverb هتلاقي عندك حاجتين مهمين جدا، واللي هما الكي والسيكريت والاب اي دي، ودول خاصين بالابليكيشن بتاعك انت او اللارافيل ابليكيشن بتاعك انت. ما تحاولش ان انت تظهرهم لاي حد خالص، تمام؟ حتى هتلاقيهم ان هم برضو متكررين في بوشر ومتكررين كمان في ابلاي. تاني حاجه بقى هنروح على الاب.php ونتاكد ان عندنا حاجه اسمها comments ورايحه على الداير اسمه routes channels.php. طيب routes channels.php دي هنلاقي فيها ايه؟ هنلاقي فيها الشانلز اللي احنا هنعملها راوتنج بعد كده، تمام؟ لانها زي ما احنا عاملين راوتنج في الاي بي اي وفي الويب، هيكون عندنا راوتنج في الشانلز. تعالى نشوف واحده واحده الحاجات اللي احنا هنعملها. عاوزين بقى نبدا نعمل الموديل والداتابيز. الموديل بتاعنا هيكون عباره عن مسج، فتعالى كده php artisan make model message -m عشان يعمل لنا المigration فايل. كمان هنروح على المigration create message table. كل اللي احنا هنضيفه هنا في المسج تيبل هنضيف حاجتين، واللي هو هيكون الفورين اي دي الخاص باليوزر اي دي، تمام؟ constrain on delete cascade. وبعدين هنبدأ ان احنا نضيف حاجة اخيرة، واللي هو هيكون string البادي بتاع الرسالة. واحنا في الحالة بتاعتنا دي عشان احنا بس بنعمل زي اكزامبل بسيط، فمش هنتوسع قوي ونعمل شات ابلكيشن شبه مثلا الواتساب وحاجة زي كده، فخلينا على قدنا شوية، تمام؟ بعد كده نديله الموديل المسج، هنا نحط الفيلابل attributes من ضمنها اليوزر اي دي والبادي. هنعمل define للريليشن واللي هتكون public function user belongs to user. تمام، جميل جدا. ده اللي احنا محتاجينه من المسج تيبل ومن المسج موديل. طيب ودلوقتي هندخل على ايه؟ على البرودكاست ايفنت. كل اللي عليك ان انت هتعمل كده CLS اللي هو clear، يعني انا PHP artisan make event message send. بعد كده تروح على الاب، هتلاقي الايفنتس عندك، هتلاقي message send.php. هنا بقى اول ما انت تدخل على message send ده هتقول له انا عاوز اعمل حاجه مهمه جدا. انا عاوز اخلي الايفنت ده يكون حاجه اسمها broadcast. فانا هقول له implements ايه should broadcast. ده عشان يخلي الايفنت ده يتحول من انه هو ايفنت شغال مع الكيو ورك على طول للبرودكاستنج كمان. اول حاجه هعملها هنا هو هبدا ان انا اعرف له حاجه اسمها access modifier. الاكسس موديفاير ده اللي اسمه مسج ده هيكون public علشان اقدر ان انا استخدمه في اي وقت إن كان، وكمان ممكن استخدمه مع الفانكشنز الموجودة هنا ذات نفسها، واقدر ارجع منه الداتا اللي انا هستقبلها فين في الفرونت اند. طيب المسج دي هقدر ان انا ادخل لها مسجز ازاي، او هقدر ان انا ادخل لها انفورميشن ازاي؟ عن طريق الكونستراكتور. لو انت مثلا قلت ان انت عاوز تعمل هنا public message، فانت هنا هتقول له ايه؟ انا عاوز اعمل التايب اسمه مسج، هيكون عن طريق الموديل اسمه مسج اللي انا لسه عامله. بعد كده عندي مثلا parameter ده هيكون اسمه مسج. مش شرط اللي هو يكون نفس الاسم يعني، ولكن حاجة تعبر بيها عن الاسم اللي انت عاوز تحطه. بعد كده هنا هتقول له ايه؟ انا عاوز المسج الموجودة اللي هي بالنسبة لي access modifier تساوي المسج اللي جايلي من constructor اللي هو بنوع مسج اللي هو الموديل. طيب ليه الكلام ده؟ عشان هنا لما اجي اكريت مسج وابعتها للايفنت، الايفنت يكون عنده كل الاتريبيوتس اللي جوه المسج دي، اللي من ضمنها ايه؟ من ضمنها اليوزر اي دي وكمان البادي. طب ده هستفيد منه ايه؟ هستفيد منه حاجه بسيطه جدا، ان الايفنت ده هو عباره عن لاير في النص، تبدا اللي هي تاخد الداتا من الكنترولر وتبعتها للفرونت اند. بس اللاير اللي في النص دي بتخليني استريم الداتا دي، يعني بدل ما هي تكون محتاج ان انا اعمل ريفرش، لا هو ببساطة جدا بيعمل لي زي تيوب، بيخليني ان انا ادخل الداتا وتخرج عن طريق التيوب الناحية التانية في نفس الوقت in real time. فهي دي الفكرة من البرودكاستنج. هنا بكل بساطة هيكون عندي حاجة اسمها public function broadcast on، وهنا عاملها private
برايفت channel دي بتحصل ما بين مثلا يوزر ويوزر تاني في حالة ان احنا بنعمل الشات ابلكيشن. بس في حالة البساطة دلوقتي احنا عاوزينها ان هي تكون في public channel عشان نقدر احنا نعمل برودكاست لكل اليوزرز اللي فاتحين الصفحة اللي احنا هنكون فاتحينها دلوقتي. والchannel دي بكل بساطة برضه هتكون اسمها مثلا public.chat. عندنا فانكشن اسمها broadcast as، ودي بتخلينا ان احنا بدل ما نبعت البرودكاست ايفنت عن طريق اسم كلاس بالشكل ده، لا احنا ممكن نعمل كاستمايز للاسم بتاع البرودكاست بتاعنا. هنشوفها دي في المستقبل ان شاء الله. يعني مثلا احنا هنا في المثال القديم زي ما انت شايف كده عاملين public.chat بنلسن على الشانل اسمها public.chat. بعد كده نعمل listening على مين؟ على الايفنت اللي جوه الشانل دي. هنا احنا كاتبين نفس اسم كلاس، بس هنا لو كتبنا حاجة تانية في البرودكاست as مثلا ممكن نكتبها بالشكل ده دوت سنت. فاحنا لو كتبناها بالشكل ده في البرودكاست as ممكن احنا نستخدمها هنا بالشكل ده برضه. ولكن خلينا شغالين على الديفولت دلوقتي. بعد كده ان شاء الله كل فيديو في المستقبل هنبدأ ان احنا نحسن او نغير في الشكل بتاع الابليكيشن بتاعنا. واهم حاجة معانا هتكون برودكاست ويز. ليه بقى تعمل ايه برودكاست ويز دي؟ بص يا سيدي، دي بترجع الداتا لما بيحصل فاير للبرودكاست ده اصلا. بمعنى لما الايفنت يرن الفرونت اند هيعرف ازاي الداتا اللي جات له؟ هيعرف عن طريق البرودكاست ويز، هي اللي بتعمل ريتيرن للداتا بتاعتك. طيب حلو قوي الكلام ده. شايف بقى استخدام المسج هنا حصل فيه ايه؟ يبقى انا دلوقتي عملت المسج كاكسس موديفاير عشان اقدر اكسسها فين؟ في اكتر من فانكشن. وهنا عن طريق الكونستراكتور انا قدرت ان انا اخد المسج اللي هو هيبعتها لي عن طريق الكنترولر واحطها جوه المسج اللي انا عملتها كاكسس موديفاير عشان اقدر ان انا اكسسها فين؟ في الفانكشن اسمها broadcast with. طيب حلو قوي. هنا مثلا هنا محتاجين البادي this message body، وهنا user بس. واليوزر ده هيكون بيلود الريليشن شيب اللي انا كنت عاملها في الموديل اللي اسمه يوزر. بعد كده اقول له انا عاوز منك حاجتين بس only، انا عاوز الاي دي بتاعك والنيم. بعد كده هجيب الكرييتد ات علشان ابدا ان انا احط له التايم، هون هنا date time string. وبعد كده بقى هنروح على ال API controller هنقول PHP artisan main controller API slash message controller. بعد كده اروح هنا على الاب هلاقي عندي ال HTTP API message controller. هنا هسجل بس الستور حاليا، تمام. store a new message، ولنا هنا هقول له public function store. هاخد الريكوست، خليني اقول على الريكوست ده ان هو هيكون في الداتا، والداتا ده هيكون في البادي واليوزر اي دي. وزي ما انت عارف ان اليوزر اي دي لازم يكون required و exist في اليوزر. وهنا برضو هشيل الماكس دي لان هي ملهاش لازمه هنا. انا طبعا بكتب بادي دي رساله فممكن الرساله تكون فيها كاركترز كتير جدا. هعمل create لنيو مسج، اقول له هنا مسج equal واجيب المسج موديل اعمل يوز وهنا create واديله الداتا بتاعتي اللي هي هتكون validated. بعد كده هنا هقول له ايه dispatch the message event broadcast بالشكل ده. بعد كده اديله new message sent واعمل يوز للمسج ايفنت. بعد كده هنا اديله المسج بتاعتي اللي هي هتكون كبارامتر. بعد كده هنا هقول له ايه اعمل لي برودكاست تو اذرز. انا ممكن برضو ارجع اليوزرز مع المسج، فانا هنا هقول له مسج لود يوزر عشان يلود الريليشن شيب بتاعه اليوزر مع المسج في الريسبونس بتاعي، تمام. هنبدا ان احنا نعمل ايه؟ نعمل راوتنج. نقفل بقى كل الكلام ده ونروح كده على الراوت. هنروح على الاي بي اي اول حاجه، قالوا هنا عاوزين نعمل راوت لمين؟ للاي بي اي اللي احنا عملناها دي من شويه اللي هي هتكون بوست للمسج يعني هو يكملها بالشكل ده. ولكن انا ايه هشيل الزيادات. بعدين اجيب المسج كنترولر. انا كده عملت اول راوت خاص بالاي بي اي. هنروح بقى على الويب نقول له هنا مثلا عاوزين نعمل، خلينا ناخد الكود هنا
بص يا سيدي، اولا انا هنا عملت راوت للفيو على طول عشان هنا كنت عاوز حاجة تجريبية، عشان اوريدي انا مش هستخدم بعد كده يعني بليد في حاجة. هنا سلاش listen دي عشان اكسس بيها عن طريق اليو ار ال، وهنا listen دي ده اللي هيكون اسم البليد اللي انا هعمله، وهنا البرودكاست راوتس عشان يجمع لي كل الراوتس اللي انا هعملها في برودكاست هنا. تمام. عاوز بس اعمله يوز كده ل eliminate support facades broadcast. بعد كده هروح على ال channel.php. دلوقتي بقى انا هعمل نفس المعمول فوق كده، ولكن على اساس ايه؟ على اساس اسم الشانل بتاعتنا. فمثلا احنا اسم الشانل بتاعتنا public.chat، صح؟ بعد كده هنا بنعمل closure. الكلوجر دي هي بتاخد user as a parameter. لو احنا عاوزين نعمل حاجة private فاحنا هنعمل ايه؟ هنستقبل اليوزر وهنقول له هنا لو اليوزر اي دي بيساوي الاي دي اللي احنا هنبعته، فمعنى كده اللي هو authenticated. لو هو مش اليوزر اي دي اللي انا بعته لك فمعنى كده ايه؟ ما ترجعليش اي داتا من الشانل دي. ولكن عشان حاليا احنا عاملينها public فهنشوف الكلام ده ان شاء الله في الفيديو اللي جاي لما نعمل private channel. وبعد كده هنروح نعمل ايه؟ هنروح نعمل البليد بتاعنا اللي احنا هنعمل بيه تيست. خلي بالك احنا مش هنشتغل بليد، هنعمل بس تيست. اوكي. listen.blade.php هنحط فيه الداتا بتاعتنا اللي احنا كنا عاملينها هنا. هاخد بس الكود القديم، الكلام ده كله هيكون مرفوع عندكم على جيت هاب فانت ممكن تقدروا تستخدموه. تمام. طيب جميل. هنا بقى انا عاوز اعمل حاجه بس مهمه بالنسبه لي، هو ان احنا نروح على الداتابيز، نروح على السيدر. هتلاقي هنا في يوزر. هنا انا عاوز اعمل 2 يوزر بعد كده عشان هستخدمهم. اول يوزر هيكون مثلا اسمه يوزر 1، وهنا هيبقى يوزر 1 at mail.com، وهنا نفس الحكايه. بعد كده اعمل php artisan migrate، وهي php artisan database seed. انا كده بقى عندي 2 يوزر اقدر ان انا اتحكم فيهم. طبعا اليوزر هنا الباسورد بتاعته باسورد. دلوقتي بقى انا اقدر اشغل 3 حاجات مع بعض. اول حاجه PHP artisan serve. بعد كده ببدأ ان انا اروح على تيرمينال تانية وافتحها واقول له هنا ايه PHP artisan reverb start داش داش debug، عشان بس اكتشف اذا كان في اي مشكلة حصلت ولا لا. بس لو انت برودكشن مش مهم ان انت تعمل حاجة زي كده. اوكي. واخليها شغالة. بعد كده هنا هبدأ ان انا اقول له PHP artisan q work. طيب انا محتاج ضروري جدا ان انا اشغل الكيو مع مين؟ مع الريفرب. ليه بقى؟ لان هو اوريدي هو بيفاير مين؟ هو بيفاير الكيو، فالكيو بيحصل ان باك جراوند. طيب لو انت ما كنتش مشغله، ما هو هيتسجل جوه الداتابيز ان هو كان في عندك جوبس المفروض تخلصها بس هي ما خلصتش، فانت المفروض انت تكون مشغله عشان يقدر اللي هو ايه يشتغل في الباك جراوند ويبعت الحاجات دي as a real time. اوكي. تعالى بقى نفتح البوست كمان كده، وزي ما انتوا شايفين انا عملت هو ريفرش، معنى كده ان هو ايه مفروض هنا مفيش اي حاجة تكون ظاهرة. وهنا هستخدم نفس ال API request مفروض ان انا ابعته hello مثلا from API postman test. تعالى كده نعمل send. زي ما انت شايف على طول سمعت عندنا اهو و real time connected، وهنا user 1 hello from API postman test. هنا undefined بسبب انه ممكن يكون ال created at فيها مشكلة. created at هنا بعتني created at وانا هنا خليها time. طيب احنا هنروح نعمل ايه؟ ممكن نروح على المسج sent، ممكن هنا نخليها time. بس كده هنضطر ان احنا نعمل ايه؟ نضطر ان احنا نعمل ريفرش للسيرفر اللي هو بتاع الورك وبتاع الكونكشن. تمام. فاي تغيير في المسج ايفنت او اي تغيير في الايفنت عامه انت هنا غيرت لازم تعمل كده ان انت تقفل كل السيرفرات اللي انت مشغلها. بعد كده تبدا ان انت تعمل ايه؟ تشتغل تاني من الاول خالص. بس لو انت غيرت في الفرونت اند لا عادي مفيش مشكله، غير براحتك. وانا نشغل ريفيرب تاني، وهنا كمان نشغل الكيو تاني. حلو الكلام ده. تعالى بقى احنا نروح نعمل ريفرش تاني هلو اجين، نعمل سمت. زي ما انت شايف
هنا التايم ظهر زي ما هو، لان احنا بعتنا هنا في الاخر خالص ايه تايم، ما بعتناش created at. طيب كان ممكن نحلها بكل بساطة عن طريق ان احنا نغير هنا التايم ليه created at، ولكن انا حبيت ان انا اوريك اللي هو ايه لازم ان انت تغير السايكل دي كلها، وتبدأ ان انت تقفل كل السيرفرات وتشغلها تاني. تمام. اوكي، وان شاء الله المرة الجاية هنتكلم على الرياكت جي اس، بعد كده ندخل على رياكت نيتيف ونشوف ازاي هما الاتنين بيتوصلوا ببعض. وسلام.